السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى تكونوا بخير وفي أفضل حال. وصفتنا النهاردة وصفة سهلة ولذيذة جدا، كتير مننا بيروح يشتريها من بره رغم ان هي بتتعمل بأسهل وأبسط المكونات. هعمل معاكم النهاردة ان شاء الله الدوناتس بمقادير مظبوطة جدا بعد ما جربت طرق كتير. دي اكتر طريقة تجربيها وانتي مطمنة هتاكلي دوناتس احلى من اللي انتي بتاكليها بره. دوناتس هشة وقطنية ومش هتشرب منك زيت خالص. فيلا بينا نشوف الطريقة، توكلنا على الله. في بولة هنزل ب2 بيضة، عليها فانيليا، معلقة كبيرة من الخل. اضافة الخل بتفرق جدا، يعتبر محسن طبيعي للمعجنات. بالمضرب اليدوي هتقلبي البيض وتخفقيه كويس. بعد كده هنزل عليهم بكوب من المية زائد معلقتين كبار. تقدري تستبدلي المية بحليب المتاح عندك، والمية او الحليب اللي هتستخدميه يكون دافي بسيط جدا. بعد كده هنزل بمعلقة كبيرة من الخميرة الفورية، 3 معالق كبيرة من السكر، 2 معلقة كبيرة من الحليب البودر. تقدري تستغني عنه خاصة لو عجنة بحليب، لكن انا عشان عجنت بمية حبيت اضيف معلقتين كبار من الحليب البودر، رشة بسيطة من الملح. هتقلبي الخليط ده مع بعض كويس جدا لحد ما تحسي ان المكونات دي امتزجت مع بعض. بعد كده هنزل ب 560 جرام من الدقيق، تقريبا 4 اكواب ونص. بعد كده بالسباتولا او بايديكي هتلمي العجينة. احنا مش هنعجن دلوقتي، احنا بس هنلمها. الخطوة دي هتفرق معاكي جدا وهتسهل معاكي عملية العجن. هنغطيها ونسيبها ترتاح لمدة 10 دقايق ونرجع نعجن فيها. الخطوة دي هتفرق معاكي جدا، هتخليكي تعجني بكل سهولة ومش هتاخدي مجهود زي لو عجنتي من الاول. جربوا الطريقة دي وانتوا نفسكوا هتحسوا بالفرق. اهم حاجة في عجينة الدونات انك تعجنيها وتخدميها كويس جدا. فانا نقلتها على البيكنج مات عشان اعرف اعجن فيها كويس، ونزلت ب80 جرام من الزبدة، تقريبا نص كوب. والعجينة الدوناتس يفضل ان انتي تستخدمي زبدة. هنا وانتي بتعجني بعد ما حطيتي زبدة هتلاقي العجينة بتتقطع معاكي، مفيش مشكلة، كملي عجن وهتلاقي العجينة اتجمعت واتلمت تاني. زي ما قلتلك لازم نعجن فيها كويس، مش اقل من 10 دقايق لحد ما تبقى عجينة طرية معاكي جدا ومش بتلزق في الايد. انا هنا وانا بعجن لاحظت ان هي لسه عمالة بتلزق في ايدي زي ما انتم ملاحظين كده، فزودت حوالي معلقتين كبار من الدقيق. فانتوا اللي هتحسوا بالعجينه بنفسكم، لو حاسين ان العجينه مهما تعجنوا فيها عماله تلزق في ايديكم يبقى محتاجه شويه دقيق. هتزودي معلقه معلقه لحد ما تبقى معاكي عجينه ناعمه بالشكل ده مش بتلزق في الايد. من العلامات اللي تخليكي عرفتي ان العجينه خلاص اتعجنت كويس ان انتي طول ما انتي بتعجني في العجينه ايديكي فيها عجين وبتلزق، لكن اول ما ايدك تبقى مفيهاش اثار للعجين خالص يبقى كده العجينه اتعجنت كويس. واهم حاجه زي ما قلتلكوا ان العجينه بتكون طريه وناعمه خالص بس مش بتلزق. هتسيبيها في بولة وتغطيها وتسيبيها تخمر لحد ما تضاعف حجمها. هيختلف حسب الجو عندك، يعني في الصيف ممكن بعد نص ساعة تلاقي حجمها تضاعف، في الشتاء ممكن تقعد لساعة ونص. فزي ما بقولك كده حسب درجة حرارة المطبخ عندك هتسيبي العجينة لحد ما تضاعف حجمها، لكن ما تسيبيهاش تخمر كتير. عجينة الدوناتس في المرحلة دي بالذات مش عايزة تخمر كتير، هي مجرد بس لحد ما تضاعف حجمها. هترشي شويه دقيق على الرخامه او على البيكنج مات علشان العجينه متلزقش منك. هقسم العجينه على نصين علشان الفرد يبقى اسهل لي، والجزء اللي انت هتشيليه ده ترجعي تغطيه تاني علشان ما ينشفش منك. وزي ما قلتلك البيكنج مات او الرخامه لازم تبقي رشه عليه شويه دقيق حلوين كده علشان العجينه ما تلزقش منك. انا عدت الكلام ده تاني لان في كتير بيشتكي ان هو بعد ما بيفرد العجينه ويجي يطلع الدوناتس بتبقى لازقه على الرخامه او على البيكنج مات، لكن وجود الدقيق ده هيخليكي ما تحسيش بالمشكله دي خالص. هنفرد العجينه لحد ما تبقى بسمك صباعك، يعني تحطي صباعك جنبها كده يبقى نفس المقاس. بعد كده هنجيب طبق فيه شويه دقيق، ممكن تستخدمي كوبايه مدوره او اي قطاعه مدوره. الاول هتحطيها في الدقيق وتمسحيها كويس بالدقيق وتبتدي تقطعي بيها. انك تمسحي الكوبايه او القطاعه بالدقيق هيخلي العجينه تتقطع معاكي بكل سهوله وما تلزقش منك. زي ما انتم ملاحظين العجينه ناعمه وطريه خالص فبتتقطع معاكي بكل سهوله. كنت عايزه اقول لكم على ملاحظه، لو وانتي بتفردي العجينه كل ما تفردي فيها تلاقيها بتكش تاني، تعرفي ان العجينه لسه مرتاحتش كويس فترجعي تسيبيها ترتاح تاني. عايزه اقول لكم المعجنات او شغل العجين ده بيبقى لذيذ جدا. هو كم ملاحظه بتبقي انت عارفاها في اي عجينه، لو اخدت بالك منها بعد كده فعلا اي حاجه فيها عجينه هتبقي شاطره وخبيره فيها جدا. علشان ناخد شكل الدوناتس هنعمل الفتحات اللي هي في النص. تقدري تستخدمي اي حاجه مدوره صغيره او تب بالشكل ده. المهم ان انت تحطيها في النص وتخرمي كويس جدا، وبرده لازم تمسحيها كويس بالدقيق علشان زي ما قلتلك العجينه ما تلزقش منك وتتقطع معاكي بسهوله. والعجينة الزيادة دي هتلميها وتكوريها وتسيبيها ترتاح على جنب مش اقل من ربع ساعة قبل ما تفرديها تاني. هبتدي انقل كل واحدة من الدوناتس على ورق زبدة. الورق ده بتكوني مقطعه مربعات ومحضراه جنبك. لو سألتوني ايه فايدة الورق ده، هو بصراحة بيفرق معاكي جدا.
الدوناتس لما بنسيبها تخمر وبعد كده عايزين ننقلها عشان نقليها، منبقاش عايزين نضغط عليها علشان التخمير اللي فيها ده ما يفضاش، فالورق ده بيسهل علينا ان احنا ننقلها من غير ما نضغط عليها او نغير في شكلها. في كذا حد كان قال لي ان هو لما بيجي الدوناتس بتخمر ويجي يقليها بالورق الزبدة، الدوناتس بتبقى لازقة في ورق الزبدة، ده لسببين: ممكن يكون الورق نفسه نوعه مش كويس، والحاجة التانية الأهم كمان إنك ما فردتيش العجينة على دقيق. الدقيق ده يعتبر طبقة عازلة، يعني حتى لو استخدمتي أي ورق، ورق كراسات مش ورق زبدة أو ورق الخبز، إن شاء الله الدوناتس مش هيلزق معاكي في الورق. هنفرد الجزء التاني من العجينة ونكمل بنفس الخطوات. سيب العجينة لو في الصيف تقريبا نص ساعة، لو في الشتاء هتاخد معاكي ساعة. احنا هنسيبها لحد ما تخمر ويتضاعف حجمها وتحسي ان هي بقت منفوخة، بس ما تسيبهاش فترة طويلة علشان وشها ما ينشفش منك. وزي ما انتم ملاحظين انا مغطياها باكياس علشان العجينة ما تنشفش منك. شايفين العجينة خمرت ازاي؟ تحسي ان هي نفخت لفوق، هو ده التخمير المظبوط. بالنسبة للتسوية على نار متوسطة، سواء تستخدمي طاسة او حلة، حاولي ما تكبريش حجم الحلة او الطاسة قوي علشان ما نهدرش زيت كتير. الدوناتس بتبقى عايزة تتقلي في زيت غزير، فحاولي تستخدمي طاسة صغيرة او متوسطة الحجم. هنا بعد ما نزلت الزيت انا هسيبه لحد ما يسخن. طب انا عايزة اوصل لدرجة سخونية معينة، هتجيبي اي عود خشبي وتحطيه في الزيت، اول ما يبتدي يتكون بابلز حواليه تعرفي كده ان انتي وصلتي لدرجة الحرارة المطلوبة. عايزه تجربي الاول في قطع الدوناتس او اللي هي القطع المدوره الصغيره، حمريها الاول زي ما تحبي. عايزاكم تلاحظوا شايفين الدوناتس خفيفه ازاي، تحسي ان هي عايمه على الزيت ما غرقتش في الزيت. اولا لازم تبقي ظابطه درجه الحراره كويس جدا، لان الزيت لو مسخنش قوي هتلاقي الدوناتس هتشرب منك زيت، ولو الزيت سخن قوي هتلاقيه احمر بسرعه وما استواش من جوه. علشان كده انك تظبطي درجة حرارة تسوية الدوناتس دي مهمة جدا وعامل اساسي عشان تكملي نجاح الدوناتس معاكي. لو لاحظتي ان الزيت درجة حرارته كويسة بس الدوناتس برضو مش عايمة على الزيت كده وبتغرق في الزيت، يبقى لسه الدوناتس عايزة تخمر، سيبيها تخمر كمان شوية وبعد كده ارجعي قليها. وانتي بتقلي الدوناتس يفضل تجيبي بالمعلقة شوية زيت كده وترشيهم على وش الدوناتس عشان ينشف معاكي. انا في اول 2 دول بصراحة كنت نسيت الخطوة دي، يعني ما عملتهاش، لكن بعد كده عملتها في بقية الدونات. الموضوع ده هيسهل عليكي ان الدوناتس ياخد وش وينشف معاكي وتقلبيه بكل سهولة. الدوناتس مش بتاخد وقت خالص في قليها، مجرد ان هي تاخد لون من الناحيتين بتبقى خلاص استوت. وتأكدي ان شاء الله ان هي مادام خمرت كويس ودرجة حرارة الزيت كويسة هتلاقيها استوت كويس من جوه. بحب اقلي الكور الصغير اللي هي بتبقى قلب الدوناتس دي اخر حاجة علشان اقلبها في شوية سكر وقرفة وهي لسه سخنة. في بولة معايا 3 معالق كبار من السكر، عليهم معلقة صغيرة من القرفة. هتقلبي السكر مع القرفة كويس، بعد كده هتنزلي بالكور دي بعد ما حمرناها وهي سخنة علشان السكر يمسك فيها كويس. عايزة اقول لكم بيبقى طعمها لذيذ جدا، وتحسي ان الكور الصغيرة دي شبه البامبولين على صغير. وبكده عملنا الدوناتس، بتسيبيها لحد ما تبرد خالص وبعد كده بتبتدي بقى تزودي او تضيفي الاضافات اللي انتي بتحبيها. لكن لو هتحطيها في سكر وقرفة بتحطيها فيها وهي سخنة زي الكور الصغيرة بالظبط. عايزاكم تلاحظوا قد ايه قوام العجينة هش واسفنجي، بجد خطيرة. التفنيشات بقى واللي هو اخر حاجة في الدوناتس والاطعمة اللي بنضيفها في الاخر دي اذواق. انا النهاردة هعمل معاكم حاجات بسيطة خالص. هعمل معاكم الجليس. معايا كوب من السكر بودر نزلت عليه بمعلقتين كبار من الحليب، هتقلبي فيهم لحد ما يبقى بالقوام ده. حسيتي ان القوام تقيل معاكي زودي معلقة حليب كمان. تقدري تضيفي اي الوان طعام تغيري من لون الجليس. لو حابه يكون بالشوكولاته بتزودي عليه معلقه كاكاو وتقلبيها كويس وبيبقى معاكي جليس بالشوكولاته، بيبقى طعمه خطير جدا. الاولاد بيحبوا الجليس بصراحه بس انا مش من هواة الجليس قوي. هتبتدي تحطي الدوناتس في الجليس وبعد كده هتلاقي الجليس ده خف شويه والدوناتس شربوا. ممكن بعد ما تنشف على الدوناتس ترجعي تحطيها تاني لو عايزاه يبقى تقيل. بالنسبه لي كده حلو. انا هنا الجليز الابيض عملت بيه كام واحده، واللي فضل ضفت عليه معلقه كاكاو وقلبت الكاكاو معاه كويس جدا، وبعد كده كملت الدوناتس بيه. اولادي بيحبوا اكتر الجليز اللي هو بالكاكاو لانه بيبقى شبه صوص الشوكولاته اكتر. حبيت النهارده اعمل لكم الجليز بس امكانيات بسيطه، تقدري تزوقي وتفنشي الدوناتس، لكن تقدري تسيحي شوكولاته اي نوع شوكولاته عندك وتعملي بيه الدوناتس. المتاح عندك اعملي بيه. انا كنت عملت معاكم الدوناتس قبل كده وعملته معاكم بالشوكولاته، لو حابين ترجعوا لها هسيب لكم اللينك في صندوق الوصف. وزي ما قلت لكم احلى دوناتس بالنسبه لي اللي برش عليه شويه سكر بودر، بيبقى بسيط جدا
بس طعمه رهيب. يلا جربوا الطريقة، اتمنى تعجبكم. ودي بامبولين، انا حبيت كده واحدة مخرومهاش من النص عشان اقول لكم بنفس العجينة دي ممكن تعملوا الدوناتس اللي هو البامبولين. الكور طبعا الصغيرة دي كانت اكتر من كده، بس احنا كنا قاعدين عمالين نتسلى بيها. عايزه اقول لكم بيبقى طعمها لذيذ جدا. جربوا الدوناتس بامكانيات بسيطه جدا، هتقدري تعملي احلى دوناتس، احلى من انتي تشتري الدوناتس من بره. الدوناتس بمقادير مظبوطه جدا، جربوها بنفس المقادير. اللي متابعني عارف ان انا عملت الدوناتس قبل كده وعاملاها بنفس المقادير دي، لان انا جربت طرق كتيره للدوناتس ودي اكتر طريقه ومقادير ظبطت الدوناتس معايا وبتخلي الدوناتس زي الجاهزه واحلى كمان. فاتمنى تجربوها، واللي جربها يقول لي رايه في التعليقات بصراحه. اسيبكم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.